I chose a poem by a very famous Iraqi poet called Maruf Al-Rusafi. He lived between 1875 and 1945. He wrote a poem called The Freedom by the Colonists during the British colonialism in Iraq. يا قوم لا تتكلموا إن الكلام محرم ناموا ولا تستيقظوا ما فاز إلا اليوم وتأخروا عن كل ما يقضي بأن تتقدموا ودعوا التفهم جانبا فالخير أن لا تفهموا وتثبتوا في جهلكم فالشر أن تتعلموا أما السياسة فاتركوا أبدا وإلا تندموا إن السياسة سرها لو تعلمون مفصلا وإذا أفضتم في المباح من الحديث فجمجموا والعدل لا تتوسموا والظلم لا تتجهموا من أراد منكم أن يعيش اليوم وهو مكرم فليمسي لا سمع ولا بصر لديه ولا فم لا يستحق كرامة إلا الأصم الأبكم دع السعادة إنما هي في الحياة توهم فالعيش وهو منعم كالعيش وهو مذمم وارضوا بحكم الدهر مهما كان فيه تحكم وإذا ظلمتم فاضحكوا طربا ولا تتظلموا وإذا أهنتم فاشكروا وإذا لقيتم فابسموا إن قيل هذا شهدكم مر فقولوا علقموا أو قيل إن نهاركم ليل فقولوا مظلم أو قيل إن كمالكم سيل فقولوا مفعم أو قيل إن بلادكم يا قوم سوف تقسم فتحمتوا وتشكروا وترنحوا وترنحوا.